السلام عليكم اعزائي المتتبعين، لاباس عليكم؟ مزيانين وبخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال ان شاء الله. نهار جديد وفيديو جديد اللي غيكون عندي ان شاء الله في القناة. المهم جيت نشارك معكم هذا الفيديو من المغرب لاني انا سافرت للمغرب وجيت نشارك معكم هذا الفيديو من مدينة تطوان، من عين الحسن. يعني عين الحسن معروفة بزاف، مشهورة، وجيت صراحة نشري شي حاجة المهم اللي عجبتني. انا اصلا ماشي في الطيار، وصراحة كلشي زوين هنا، كلشي واعر، كلشي مزيون، كلشي مزيون. انا ماشي في الطيار، ويعني على حسب قطعه 20 كيلو بقيت غير كنتسخر، غير كنشري. وجيت لهنايا قلت نصور حيت عين الحسن مزيونه بزاف، مشهورة. واختار هنا في عين الحسن تقريبا كلشي كيبيع هاد القشوع هادو تقليديين. المهم جيت نوريكم شني عند هاد السيد، ولا بغيتو تجون عنده مرحبا، تخرجوا من عنده. ولد الله عمره راس العام مزيان، كيتعدل في الثمن، كيبيع جميع انواع ديال هاد القشوع ديال التراب، السيراميكا اللي كنقولوا لهم حنايا في اسبانيا. وعنده الطويجنات، شفت عنده كلشي، عنده كلشي. هانتوما عنده الغريبلات عاود، وبالاثمنه صراحة جد يعني. الاثمنه جد رخيصة الصراحة يعني. هادشي واعر عجبني، حمقني والله الا حمقني. انا في حوالي ندي شي طاجين صغير نبدا في الماليطه. عندو هاد القفيفات هادو على مزيونين، هادو كاين صغارين كاين كبارين، هادو للبحر، هادو واعرين للبحر صراحة. الجديد بهاد العيال صغارين حتى حلوين صراحة. هادشي كيحماق. عنده حانوت كبيرة، الحانوت كبيرة. شو هاد القفطات على صغارين على مزيونين، هاد فيهم colores. شوف الحانوت على كبير عنده من كلشي كيبيع، حتى المناديل كيبيع، البصل، البصل واعرين هنا، البصل ديال البلاد واعرين صراحة. الله البصل الناس هنا عنده كيجيو من كل مدينة من المغرب يتسخروا من هنا. شحال في السخانه كتكون الزحام عليه. شو هادو الكبارين ديال البحر، هادو كيستعملوهم بزاف الكوال، كتشوفهم هنا بزاف عند الكوال في البحر. هاد الغريبلات حتى هما تحتاجو. على طويجنات، على صغارين، على حلوين، على مزيونين. اللي بغات الطواجن واللي بغات كصاعي، فين تعمل الطعام، فين تعمل الحلوى، كلشي عنده، كلشي الكيسان، كلشي عنده صراحة. هادشي تيحمق. هادو الطويجنات عاود نجيو على برا، ديك الطواجن ديال التراب. هادو الشويشيات ها هما اللي كيبغي الشاشيات، كما كتعرفوا هاد الشمال معروفين بالشواشي والمنادل. ها هما المنادل. المهم حتى نرجع لجهة اخرى نصور لكم. هادو ديك الردايم ديال الماء. هادو عاود الماء. لان جينا قدام carretera، كنصور قدام carretera وجا على الطريق. الدنيا غزاله تبارك الله في العالم، الدنيا غزاله واخا السخانه كاينه، الخضوره، الغابه، الهواء نقي صراحة الله. والله دابا انا قررت نمشي بحالي، والله ما صاخيه، والله ما صاخيه نمشي بالله. وكنقول يا رب الحلو نعاود l'Espagne، نعاود نرجع مرة اخرى ان شاء الله يا ربي، قبل ما نعمل العام. هاد المرة عملت عام وشي حاجة تعطلت، ولكن المرة كنقول الله نرجع في ديك شهر 10 هكاك. الدنيا كتحمق. انا عندي الخدمة، كون ما كانتش عندي خدمة كوقيت على حساب الخدمة، عندي نهار 30. المهم هاد الاتجاه هذا عنده فيه المنادل، هذا المنادل ديال الشمال، وعنده فيه الشويشوات هانتوما. وهادو عجبوني الصراحة، هادو عجبوني بزاف هاد القفيفات، surtout حتى الماكياج صغارين تحط فيه ماكياج واعرين، والله الا واعرين الماكياج. هما د العزف ومزوقين بهذيك الخيط de color، الصوف واقيلا الصوف de colores، وتحط فيها هيدا في الدار تنزل فيها الماكياج هيدا موقف، واعرين ماشي غاليين. صراحة الثمن مزيان 20 درهم، وماشي صغيرة كبيرة شوية زعما تقدر تعطي فيها بلا الحجان، تقدر تلقي فيها ماكياج، تقدر تلقي فيها ال ropa interior. وهاد الاتجاه عنده فيه المنادل د الصوف من ديك المزيانين. المهم هادو منادل الشمال اللي معروفين كيتصوروا بهم، ولكن هادو د الصوف، هادو ديك المنادل د الصوف اللي كيتعدوا على اليد. وهنا عنده ديك القشابات د الشتوى، واما المنادل الاخرين اللي كيعجبهم يتصوروا بهم الناس وكيعملوهم الطهارات، هادوك راهم حتى هما الجلالب ديال الشتوى. هادو عاود هما الجليلبات، هادو المنادل واعرين فيهم معدلين بالعقيق، هادو منادل بويض معدلين بالعقيق مزيونين واعرين. المهم انا ما كنعرفش الاثمنه ديالهم لان يعني بزاف د الحاجات عنده. حتى هما دوك المنادل عندهم فيها العقيق ديال الصوف. هنا عاود على الجليلبات، وهنا القشابات ديال الرجال ديال الشتوى. كيجيو الناس يسخروا منه، هما كاين الناس كيديو البصل. والصراحة الله كنشوف انا الناس الواعرين كيجيو عنده، الناس اللي صاحبي كيتسخروا عندهم البصل واعرين الصراحة. البصل هما هاد العين الحسن، البصل زعما دائما، يعني دائما الناس كيجيو لهاد الموضوع يديو البصل. المهم ها هي الحانوت من على برا، تبارك الله شحال كبيرة. هما هذيك المنادل اللي قلت لكم. ها هو اخر باللون الاحمر. وهذه هي العين الحسن، واللي بغى يجي عنده مرحبا به، هو الاول تلقاوه، هو الاول في العين الحسن. كاينين اخرين بحال قادين الحانوت اللي كبيرة بزاف. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما نطولش عليكم، نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يعجبكم وتشاركوا معايا في القناة، وان شاء الله حتى الفيديو القادم بحول الله. شكرا.